هادشي كلشي حيدوه، حيت داكشي تتجيبوها في راسكم. حيت ملي تيجيك الثعلبه ولا تيجيك البوهاق ولا تيجيك البرص ولا تيجيك الله يستر لك زيما، راه ما تنفعك حتى شي حد. طنشي حبيبتي، طنشي، تنعيشو مرة واحدة ماشي جوج. OK، طنشوا، ما تبقاوش تمشيو تقلبوا في تليفونات رجالكم، تتقلبوا على البلا، تتقلبوا على البلا، حيت ما يمكنش تقلبتي وما تلقاي والو، واخا تلقاي غير مصيصج صغيور، واخا غتلقاي غير مصيصج ولا شي حاجة صغيرة. ما تمشيوش تقلبوا في تليفونات رجالكم، ديوها في راسكم، قبلوا راسكم، تهلاو في راسكم، كونوا زوينات، وما تبقاوش تقلبوا وتلقاو العقارب. البهاق ماشي البرص، المهم البهاق البرص كلهم c'est مشاكل يعني امراض جلدية ناتجة على النفسية ديالنا، على الداخل ديالنا، على يعني كيفاش تنحسو. الا حاسه تتفقسي، تتمرضي، تطعني، تتردي لقلبك، تتجيك داك تتشوفي المشاكل وكلشي وتتبقاي تردي لقلبك، تتجيبيها غير في راسك، تيجيوك هاد المشاكل. اضعف الايمان تجيك ليكزيما، اضعف الايمان يجيك تساقط الشعر والقشره في الشعر، القشرة اللي تتبقاي تاكلي. وحق زعما انا هادشي تنقول لكم راه ماشي تنجبدو من راسي، هادشي راه علمي، وسيروا عند سولوا اطباء يعني des dermatologues وغادي يقولوا لكم ان الاغلبية ديال الامراض الجلدية بسبب المشاكل النفسية، بسبب يعني الواحد كيفاش يحس نفسيا. والله ما تبقاو، انا قلت لكم ما تقلبوش، ما تقلبوش، راه غادي تلقاو شي حاجة، ما يمكنش ما تلقاوش، ما يمكنش. الا قلبتي غادي تلقاي، ما تقلبيش. تليفون راجلك خليه بعدي عليه، تليفون صاحبك بعدي عليه، تليفون خطيبك بعدي عليه، تتبقاو تقلبوا تجيبوها في راسكم، وفي الاخر تبقاو تبكبكوا، حصلتو، ما عرفت شنو. ايوا اختي انت اللي تتقلبي، ما تقلبيش، خليه يسرح. منين الو شي هضره ما تنفهمهاش، ما متفقاش معاك، ما بداو هذوك ديال ما متفقاش معاك وداكشي. اختي انا هكا، انتي ما متفقاش معايا، خليك سيري قلبي اختي، غتلقاي الله يعطيك، وانا مالي، انا هكا دايرة. اللي متفق تبارك الله، اللي ما متفقش بلا ما اتفق، ما عنديش مشكل. فعلا النفسية كتلعب دور، اكيد اكيد النفسية هي صحة الانسان، النفسية ديالك والتغذيه ديالك هي الصحة ديالك. كل ما كنتي يعني ناشطة وفرحانه وتتاكلي healthy، تتاكلي مزيان وتتاكلي اكل متوازن، كل ما كانت الصحة ديالك جيدة وزوينه. عتيقه، عتوقه الزوينة حبيبتي، عتوقه الغزالة، I miss you. داكشي راه واجد، غير اجي. هادك ما متفقاش معاك، يبقاو تيقول لك لا والمراة ما عرفت شنو. راه شوفوا، حيت دابا حنايا عايشين في واحد العصر اللي ما يمكنش تغمضي للراجل عينيه، c'est impossible، impossible. الزين كتر، الابيض كتر، الشعر كتر، les tailles كترو، تبارك الله كلشي مقاد، كلشي هاكا، كلشي ولا sirène، كلشي ولا حوته. الله يجعل البركة في الشفط واللفط، كلشي تبارك الله. les extensions زيدوني حتى انا معاهم، كلشي تبارك الله. العينين كبروا، حتى من شكل العينين ولاو تيتقطعوا تيتقادوا، النيوفات ولاو منقادين، الفام ولاو هكا، الوجيه ولا مدور، اللي وجهها تيكون قد الكوال تيولي مدور. ايوا شنو هاد الرجال غتغمضوا ليهم عينيهم؟ c'est impossible. مابقاوش تكذبوا على راسكم، يا غترضاي بالامر الواقع وصافي. اللون اللي دايرة في شعري انا ما دايراش، ماشي انا اللي تندير، حيت وحده قبيلة سولاتني سلطانه عندنا الرقم ديال الصباغه اللي تديري. الصباغه ما تنديرهاش في الدار، الصباغه تنديرها عند صالون مروه spécial. عييت ما نقولها لكم، ما عمري ما درت صباغه في الدار. صباغه في الدار تهلك ليك. الا بغيتي ديري هاد la couleur impossible، غتحيدي شعرك وعاد تجلسي الارض. لا هو كلشي مقاد ونكذبوا. تتخرجوا في الزنقة تتشوفوا تيقتلوني غير هذوك العيالات يكونوا قاعدين مع رجالهم ولا مع خطيبه ولا صاحبه، وتتبان ليها شي وحده زوينه. دابا هي شافت زوينة تدور دغيا تتشوف فيه واش تيشوف ولا لا. هو مسكين بس ما كرهش كون داروا ليه شي عين لهاد الجي يخشيوها ليه في هاد القد. ما كرهش يديروا لي شي عين هنا ولا شي عين هنا. بقات تشوفيه واش تيشوف. انا ما خليه يشوف بصحتو، اش غيطرا كاع. سلطانه جاوبيني، واش شفتي la page ديال واش شتي انت؟ غادي نخرجك. انا ما تنشوفش اختي تكون la page ديال ما عرفت شكون، ما تنشوفش. انا ما حرت في الحسابات الكبار ما يخرجوا على ودي غنحير بوزبال. يلا مادام جبتيها غادي تخرجي. bye bye، نورتينا. هاد اللون مستحيل شي وحده تقدر ديرو في الدار. اين لون؟ كاين لون تقدر ديرو في الدار. شنو؟ علاش تهضري؟ شرحي لي اكثر. حنا على ضروري نشوف. عادي يا صاحبتي، عادي ماشي مشكل، يشوف كلشي تيشوف. اش واقع ياكي؟ قالت لي وحده قتلتيني جبتيها لاصقه. بعيد انت تديريها كاينه ولا ما كايناش؟ تشوفوا شي وحده زوينة تبقاي تشوفي فيه واش تيشوف. ومسكين هو راه شافها عجباتو، ولكن ما يقدرش يتفنفن قدامك، غالب الله ما عنده ما يدير. خصهم يجيبوا لهم شي حويجات يلصقوا لهم هنا. هاجر ماشي مزيان تهضر انتينا عامله الماسك. علاش يا حبيبي ماشي مزيان نهضر؟ شكون اللي قالها؟ فين اش من قاموس قالوها لك؟ لا حبيبي انا كاع دائما ماسكاتي تنهضر، انا ما يمكنش نسكت، ما يمكنش نسكت. هاي كلكم قلبكم طايب. يشوف مش كفست عليه، كحالت عليه داك الخرجه كحالت عليه. الا شاف مسكين كحالت عليه. ياش كاينه ولا ما كايناش؟ كاينه ولا ما كايناش؟ بزاف منكم اللي تيديروها. لا والله حتى عادي. انا شي وحده زوينة تنقول شو trop belle، elle est magnifique، عادي. اللي لقى احسن من العسل غير. شعر وعينين وحجبان، ولكن بقيت هنا لداخل. انتي كيفاش دايرة؟ انتي حلاوتك، هضرتك، style ك، روحك، انتي ما بقاتش في الجمال. غنمشي غنجلس مع واحد شوية غيهضر معاها ومن بعد يلا. كاين بزاف ديال البنات الا شتيهم تقولي واو واو، حنايا عائلات وتنفهموا فيهم. جلسي معاهم 2 دقائق تهزي ساقك اختي وسيري في حالتك tout simplement. بادي ميرسي حبيبتي. بلاتي وحده جبدت ليا البحر، ناريو في البحر واللي لابسين المايوات، راجلي اكبر. خليها اختي خلي، وانتي غادا بيها هو بحر. اويلي واش شنو غادي ديري ليه هذاك الشيء اللي تيديروا؟ كاينش، خليه البحر هذا شوف عادي عادي ماشي مشكل، عادي عادي حبيبتي عادي. خذوا تكون نفسيتكم، تكون عندكم واحد الثقة في النفس، تكون نفسيتكم مرتاحة وبسلامه. واللي بغى يجلس يجلس واللي بغى يمشي يمشي. بقى يقطع بالسريفه ما يمكنش، impossible. صافي بغيك راه يجلس معاك، شفتي ما شفتي، شاف ما شافش، حضيتيه ما حضيتيش، قلبتي ليه تليفون وما قلبتيش ليه، تبعتيه للخدمة ما تبعتيش، درتي عليه détective ما درتيش. شوفوا راجل ملي تيبغي يدير شي حاجة تيديرها، واخا طيري وتنزلي، واخا ما عرفت شنو ديري، تيبغي يدير شي حاجة تيديرها. ما تبقاوش تكذبوا على ريوسكم. Vive les Européens. Oui, طفروا les Européens. راجل تيكون عنده داك الاولى. سمحي لي. شوفوا ما تقلبوش باش ما تلقاوش، ما تبقاوش تقلبوا، ما تبقاوش تقلبوا، ما تبقاوش، هو قلبي يبس، ما تبقاوش تقلبوا الجوبه، تليفونات، دخلوا فيسبوك، داكشي الاخر، تتجبدوا المشاكل راسكم. والمشكل ملي تتحصلوا تتقرب لكم حياتكم، ما تتعرفي واش تجلسي، واش تهضري، واش تكوني normal، واش تجبدي الصداع، يعني انت اللي تتوحلي، انت اللي تتصدقي في المشكل. Exactement, everywhere man shit and the world man here shit. هذا طالع الزمر everywhere، قالت لك man is shit، طالع لها الزمر، كلشي shit. ما كتبتيش اختي سلطانه، جبتي الحيالات قلبهم طيب. وانا تنصحكم نصيحة من اخت، والله ما تبقاوش تقلبوا لرجلكم في التليفون، والله حتى تتجبدوا عليكم. المشكل ملي تتلقاو هذاك التصويرات ال profil ديالها هو هضر معاها في ال message، والتصويرات ال profil ديالها على من زويناتها تتحمق. ولا كنتي زعره غادي تلقايها عنده شعرها كحل وحجبانها كحلين، ولا كنتي انت شعرك كحل وحجبانك كحل غتلقايها زعره وبيضه، الا كنتي سمراء غادي تلقايها بيضة تتولول، تيجيب لك العكس ديالك، العكس ديالك. واش غيدير؟ ما عنده ما يدير. ما تبقاوش تقلبوا، راه تتفقصوا المشكل، تتلقاو داكشي زوين وتتمشي تتشوفي راسك في المراية وتتبغي تقولي على مالي انايا شنو ناقصني، يمكن ما تقدريش تقوليها. علاش ما تقدريش تقولي؟ ناقصك بزاف حبيبتي، ناقصك بزاف par rapport داك التصويره اللي في ال profil، ناقصك بزاف. ما يمكنش هادشي راه تنقولوا والله حتى بصح، انا عارفه هادشي كلشي بصح. ما بلا ما تقولي انا شنو ناقصني، وانا يا ويلي مع مدله هذيك اللي مشيتي معاها حالتها حالها. حبيبتي ما حالتها ما والو، زوينة زوينة وبوغوصه. عندك ما ديري، اش غنقول لك؟ c'est comme ça، كونوا صافي العقل ديالكم يتفتح، غتجيبوها في مخكم. واللي باغا تطلق واللي باغا تفارق ديك الساعة تنوض الشعلونه وتحيح وتغوت وديك الساعة صافي. ولكن ما باغاش صداع، سكتي وضربي الطم وما تمشيش تقلبي، حيت غادي تلقاي غير اللي يفقصك وينوض فيك البوهاق وينوض فيك الكزيمه. يا اختي انت اللي غادي تجيبيها في راسك. بقاو تقلبوا حتى ينوض فيكم البوهاق والكزيمه. الله يحفظكم، والله حتى هادشي اللي تنقول بصح. الفقصه تتجيب الامراض الجلدية، ولا ولي الجملات كيبدلوا بالخيبوع. واخا انا بان ليا دابا ما بقى حتى شي خيبوع، كلشي اختي زيان، كلشي الوجه تطور، كلشي العينين كبروا، كلشي الريموش، كلشي ال extension، كلشي صاحبتي السنان بيضين، ولا تحت مزيان. اللي ما عندهاش دارت، اللي ما عندهاش دارت، اللي عندها الكرش حيداتها، كلشي زيان وتكاد كلشي. السلطانه بارك عليهم، راه كاينين شي وحدين غادي تسكتي ليهم القلب. واختي اش غنقول لكم، راه بصح والله حتى بصح هادشي اللي تنقول، والله حتى الحقيقة. انا راه مشكلتي انني تنقول الحقيقة، مشكلتي في حياتي انني تنقول الحقيقة وتنخرج لواحد فاس، هذه هي مشكلتي. المشكل اللي ما قلتيش راه العلاقة ديالو غادي تطور بلاتي بلاتي وتولي براه هي الداخل. ايوا اختي الا كان على سباب سلامه. Raconte-nous. Réaction الى لا حبيبه لا. شوفي الاشياء الشخصية والامور الشخصية ما تنعاودهاش، ما تنقولهاش، وانا نهضر en général. حنا في مجتمع مغربي غالب عليه الرجل الشرقي، يعني الرجل المغربي عينيه خضراء بصراحه، عزيز عليه يشوف، عزيز عليه يشوف كبير صغير شارف، مهم عزيز عليه يشوف. تيشوف شي بنيته زوينه، شي مرة زوينه، ما يمكنش ما يشوفش فيها، d'accord؟ يعني هذا مجتمع، on est comme ça، je parle en général. كيفاش تدخلي ليا بحياتي الشخصيه؟ non حبيبتي. وليت غير نمره التليفون مع واحد، بلاتي، ولقيت غير نمره التليفون مع وحده طلقتو، سمحي ليا ما قدرتش. ايوا شتي، ها حنا طلقتيه وخليتيه ليها، bye bye. كاين، شوفي انا معاك، كاين اللي ما تيقدرش يصبر، وكاين اللي دمو بارد، كاين اللي دمو بارد ما تيسوقش، وكاين اللي ما تيقدرش يصبر. Ça dépend كل وحده كيفاش دايره، كيفاش طبيعتها. ولكن هانتي لقيتي النمره، انت غير نمره وطلقتيه. كاين اللي طلقات غيطراو ليها مشاكل كبار. بالعكس حنا محتاجين بحال هاد النصائح، الله يعطيهم العمى. تتسب، الله يعطيهم العمى. عندك الحق، الرجال، الرجل الشرقي واخا يكون، شوف الرجل الشرقي واخا يكون يموت عليك، واخا تكوني انت ملكه جمال، تكوني ملكه جمال الكون، d'accord، تيشوف تيشوف تيشوف، سالينا، ما تبقاوش تكذبوا على راسكم. تيشوف تيشوف وتيشوف وتيشوف. سمحي ليا مغاربة مخليه اهلي باش نصبر لواحد ما ناقصني والو حتى يمشي يخون. وانت بعدا باينة زوينة في هذا بوهور، انت زوينة في سميتو عليه في ال profil، صافي معليش ماشي بسلامه، الله يعاون. غير المرة الجاية الا عاودتي تزوجتي ما تمشيش تقلبي في التليفون، سكا صاحبتي غير تطلقي ما يمكنش. كلامك معقول من اكادير، كنحبوك حبيباتي الشلحات الزوينات. انا ان شاء الله قريب نمشي لاكادير، بصح واحد خينا مزوج تعاملت معاه في شي خدمة ودابا كيديروا بيا، كيدور بيا، كنقول بس لمراتو المهم طفرتي انت الا كانت مرتو متبعاني حتى هي وكاينه في ال live، غادي تدخل غتشوفك فين خدامه وغادي تعرف شكون هو غطير شكون هو راجلها. المهم خرجتي عليه فرجتيه، تيشوف خاصك تعمليها اشهار. شوفي البنات صافي انا غادي نغسل هاد الماسك، بارك عييت. هند هنوده الزوينة، dédicace للاميره ميرال. شكون اختي الاميرة ميرال؟ هما جنس ناقص. شوفي هما جنس ناقص وحنا جنس ناقص بصراحة، ما تبقاوش تعايروا صافي. مرحبا بك عندنا في اكادير ان شاء الله، ان شاء الله ان شاء الله قريب. بغيت نستافد هنوده الزوينة، سجلي غادي نسجل هادو ماني سجلي ال live، هما ماني داك القنوات اليوتيوب اللي تيهزو تيحطو. بصحتكم اختي، غير حطو، غير عافاك العناوين ما تبقاوش تخربقوا، ما تبقاوش تقولوني داكشي انا اللي ما قلتوش كاع في ال live، d'accord؟ حطوا داكشي اللي هضرت عليه حطوه، ولكن داكشي اللي انا ما قلتوش ما تحطوش please. يلا غادي تسناوني، غادي نغسل وجهي ونرجع لكم، ولا تبقاو معايا وانا تنغسل، نقطع ونرجع ولا تبقاو معايا. انا. غنبقى عرفتي اش غندير، غادي تبقاو معايا، حيت هذوك عرفتي دوك مسيميمات يقول لك ويلي داك ال fond de teint خرجت غسلت وجهها وداك ال fond de teint وداك الماكياج عاد خرجت تقول لنا راه مورا الماسك. بقاو معايا باش تشوفوا كلشي على عينيكم. يلا صبروا. عرفتوا هذوك اللي ما تعجبهمش العجب كاينين ويا ما اكثرهم، يا ما اكثرهم. هادشي غادي نغسل وجهي، هو باقي ما نشفش بزاف. ما بغيتش نطول بكم وعييت صافي بركة، ما بغيتش نطول في ال live بزاف. هذا هاني قربت البنات، قربت دابا في جبهتي، نغسل جبهتي. صافي نغسلو الماسك، غنديرو السيروم، غنديرو Pink Magic، والى اللقاء في حلقة قادمة. Et voilà, Bidabou. Et voilà les filles. وجهي من مورا الماسك بلاتي نشفو. Voilà mes chéries. كلشي قدامكم. Voilà, alors دابا شنو غنديرو؟ Voilà شفتو النضارة اللي تيعطي. Alors دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو le sérum مورا الماسك، لابد sérum. OK تبقى باش واحد شوية عاد تخرج هذيك برا. Alors غادي نديرو le sérum ديالنا، خلطوه، نديرو le sérum وعاد نديرو le Pink Magic. داك المرة درت Pink Magic عاد ال sérum. Non voilà. Alors تنديرو نقيطه ديال السيروم، ديروها le cou وطلعوا، حاولوا ديروا بحال هكا. C'est un modelage ديال le visage، دائما بالطلع، دائما وجه ملي تديروا بالطلع. D'accord. Voilà. السيروم تيلقط الشعر. يداتنا aussi. Voilà. Et voilà. بشرة نقية نظيفة مرطبة. غادي نديرو le pink magique، ما فيها ما يدير هذيك السقلة. غادي نخليها، غندير ليها سلوفان وغنديرها في الثلاجة ونخليها حتى الغدا وغادي نستعملها. يلا العرس. Allez ها هو le pink magique غنديرو. هي من الاحسن يكون عندكم شويته وديروها، نسيت ما نزلتها. ديروا شوية نوريكم كيفاش. هاد le pink magique تيجي cadeau مع voilà نديركم لا بغيتو، وتيرطب aussi الحنيكات. C'est bon؟ شتو كلشي ياك على عينيكم، كلشي شتوه. Voilà درنا الماسك. انا ما بقيتش بيه normalement 30 minutes تنبقاو بال masque، d'accord؟ 30 minutes 30 دقيقة تنبقاو بالماسك. انا بقيت بيه غير شوية، يعني même pas 15 minutes بقيت معكم غير شوية. و voilà النتيجة ديالو قدام عينيكم، غسلت وجهي قدام عينيكم. Et voilà الطلب 07 66 86 85 21 على الواتساب، d'accord؟ هضرنا في المواضيع ديالنا. المرة الجاية عاوتاني على غفلة غادي ندير live واحد اخر. سلطانه تقول العمر. شوفوا نتوما شحال تعطيوني.